هل شعرت يوما بأعراض نقص فيتامين د؟ أو هل تريد تجنب نقص فيتامين د؟ هل تبحث عن أطعمة ومصادر غذائية صحية غنية بفيتامين د؟ إذا كانت إجابتك نعم فهذا الفيديو لك. يتزايد الاهتمام بفيتامين د ودوره في رحلتك الصحية الشاملة. نحن نعلم أن فيتامين د قد يؤثر على العديد من وظائف الجسم بما في ذلك صحة العظام. تشير الأبحاث أيضا إلى أن انخفاض مستويات فيتامين د قد يكون عاملا خطر للإصابة بأمراض المناعة الذاتية. كثير من الناس لا يحصلون على ما يكفي من فيتامين د. من الصعب معرفة عدد الأشخاص الذين يعانون من النقص، لأن الخبراء ما زالوا يناقشون المستويات المستهدفة التي يجب أن تكون. تشير الأبحاث إلى أن حوالي 24% من الأشخاص في الولايات المتحدة يعانون من نقص فيتامين د. مناطق أخرى من العالم قد يكون لديها معدلات أعلى من نقص فيتامين د. تشير التقديرات إلى أن حوالي 40% من السكان في أوروبا يعانون من نقص فيتامين د. تنتج أجسامنا فيتامين د عند تعرضها لأشعة الشمس. هناك عدة أسباب تجعل من الصعب الحصول على ما يكفي من فيتامين د بهذه الطريقة. في فيديو اليوم سنتعرف على أفضل المصادر والأطعمة الغنية بفيتامين د، من سمك السالمون إلى الحبوب ودقيق الشوفان. شاهد حتى النهاية للتعرف على جميعها. أولا، سمك السالمون. السالمون من الأسماك الدهنية المشهورة ومصدر كبير لفيتامين د. وفقا لقاعدة بيانات مكونات الغذاء التابعة لوزارة الزراعة الأمريكية، تحتوي حصة 100 جرام من سمك السالمون الأطلسي على 526 وحدة دولية من فيتامين د. في المتوسط يحتوي السالمون الذي يتم صيده في البرية على المزيد من فيتامين د. تختلف كمية فيتامين د على حسب مكان صيد السالمون والوقت الذي يصطاد فيه. ثانيا، سمك الرنجة والسردين. الرنجة هي سمكة تؤكل حول العالم، غالبا ما يتم شواؤه أو تخليله. هذه السمكة الصغيرة هي أيضا مصدر كبير لفيتامين د. توفر الرنجة الأطلسية الطازجة 214 وحدة دولية لكل 100 جرام، وهو ما يمثل 27% من القيمة اليومية. السردين مصدر جيد لفيتامين د أيضا، توفر الحصة لكل 100 جرام تساوي 193 وحدة دولية أو 24% من القيمة اليومية. أنواع أخرى من الأسماك الدهنية هي أيضا مصادر جيدة لفيتامين د. ثالثا، زيت كبد الحوت. زيت كبد الحوت مكمل شائع. إذا كنت لا تحب السمك فإن تناول زيت كبد الحوت هو طريقة أخرى للحصول على العناصر الغذائية التي يصعب الحصول عليها بطريقة أخرى. إنه مصدر ممتاز لفيتامين د، يحتوي على حوالي 450 وحدة دولية لكل ملعقة صغيرة. لقد تم استخدامه لسنوات عديدة لعلاج نقص فيتامين د، كما أن له تاريخا في استخدامه كجزء من علاج الكساح والصدفية والسل. كما أنه يحتوي على نسبة عالية من العناصر الغذائية الأخرى مثل فيتامين A وأحماض أوميغا 3 الدهنية. رابعا، التونة المعلبة. يستمتع الكثير من الناس بالتونة المعلبة بسبب نكهتها وطريقة تخزينها السهلة. عادة ما يكون أرخص من شراء الأسماك الطازجة. تحتوي التونة الخفيفة المعلبة على 169 وحدة دولية من فيتامين د في كل 100 جرام، وهو ما يمثل 34% من القيمة اليومية. تأتي التونة المعلبة الخفيفة من الأسماك الصغيرة وهي أقل في الزئبق. التونة البيضاء المعلبة تحتوي على نسبة عالية من الزئبق. يوصي صندوق الدفاع البيئي بتناول 100 جرام من التونة الخفيفة أسبوعيا. إذا كنت قلقا بشأن استهلاك الزئبق فتحدث مع طبيبك بشأن الكمية المناسبة من التونة التي تتناولها أسبوعيا. خامسا، صفار البيض. الأسماك ليست المصدر الوحيد لفيتامين د. البيض الكامل مصدر جيد أيضا، بالإضافة إلى كونه طعاما مغذيا ورائعا. يوجد معظم البروتين الموجود في البيض، وتوجد الدهون والفيتامينات والمعادن في الغالب في صفار البيض. يحتوي صفار بيضة واحدة كبيرة على 37 وحدة دولية من فيتامين د. هناك عدد قليل من العوامل التي تؤثر على مستوى فيتامين د في صفار البيض. يمكن أن يكون اختيار البيض إما من الدجاج الذي يتم تربيته في الخارج أو تسويقه على أنه يحتوي على نسبة عالية من فيتامين د، فهو طريقة رائعة لتلبية متطلباتك اليومية من فيتامين د. سادسا، الفطر. بخلاف الأطعمة المدعمة يعتبر الفطر هو المصدر الوحيد غير الحيواني لفيتامين د. يمكن للفطر أن يصنع فيتامين د عند تعرضه للشمس للأشعة فوق البنفسجية. مع ذلك فإن الفطر ينتج فيتامين دي 2 بينما تنتج الحيوانات فيتامين د 3. تعتبر بعض أنواع الفطر البري مصادر ممتازة لفيتامين دي 2 بسبب تعرضها للأشعة فوق البنفسجية. يحتوي كوب واحد من الفطر على 136 وحدة دولية من فيتامين د، وهو ما يمثل 17% من القيمة اليومية.
7. الأطعمة المدعمة بفيتامين د. المصادر الطبيعية لفيتامين د محدودة، خاصة وإذا كنت نباتيا أو لا تحب السمك. لحسن الحظ فإن بعض المنتجات الغذائية التي لا تحتوي بشكل طبيعي على فيتامين د مدعمة بهذه المغذيات. حليب البقر. يعتبر حليب البقر مصدر طبيعي جيد للعديد من العناصر الغذائية، وفي العديد من البلدان يتم تدعيم حليب البقر بفيتامين د. حليب الصويا. نظرا لوجود فيتامين د بشكل حصري تقريبا في المنتجات الحيوانية، فقد يجد النباتيون صعوبة في الحصول على ما يكفي. لهذا السبب غالبا ما يتم تدعيم بدائل الألبان النباتية مثل حليب الصويا بفيتامين د. عصير البرتقال. الحبوب ودقيق الشوفان. الحبوب هي طعام آخر يمكن تدعيمه بفيتامين د. كوب واحد من رقائق نخالة القمح المدعمة يحتوي على 145 وحدة دولية من فيتامين د، أي ما يعادل 18% من القيمة اليومية. كما يحتوي كوب واحد من حبوب الأرز المقرمشة المدعمة على 85 وحدة دولية من فيتامين د، أو 11% من القيمة اليومية. فيتامين د ضروري لامتصاص الكالسيوم في جسمك، يلعب هذا دورا رئيسيا في الحفاظ على قوة العظام وسلامة الهيكل العظمي. الحصول على ما يكفي من فيتامين د أمر مهم لصحتك العامة. وفي النهاية لا تنسى استشارة طبيب ومشاركة هذا الفيديو مع كل من يحتاجه، والاشتراك في قناتكم نحو صحة أفضل.